جيرونا يفوز على برشلونة 2-1 في الدوري الإسباني في الجولة 24. طبعا جيرونا كان أفضل بكتير من برشلونة. برشلونة يا جماعة كان كويس في الشوط الأول، شاط كتير، عدم استغلال فرص، هانز فليك مش لاقي حلول، استحواذ سلبي طبعا. يا برضه رافينيا كان بيحاول، كان كويس، رافينيا بيضيع كتير، القائم وقف أمامه في كورة. برضه لامين يامال من أسوأ ما يكون بصراحة، مضيع انفرادين، مضيع كورة كاتشب باستهتار، برضه ضيع ضربة جزاء. يسجل الهدف الأول لبرشلونة كان عن طريق باو كوبارسي من رأسية. أخيرا يا جماعة حلول من عرضيات من كوندي لكوبارسي لتسفر عن أول هدف برشلونة أمام جيرونا. برضو بعد كده بقى برشلونة بينهار دفاعيا، اللعيبة مش قادرة تشتغل على الأوفسايد تراب، وبالتالي على طول بيسجل الهدف الأول جيرونا بعد تألق كبير جدا من اخوان جارسيا. اخوان جارسيا يا جماعة يديله 10/10 أو 9/10 على الأقل. لكن الهدف الثاني لجيرونا قد يكون خطأ على اللي هو اتشيفري ده أو اتشيفري أعتقد يعني دهس كده على قدم كوندي، فكان خطأ طبعا. حتى أرشيفو فار قالت إن هو الهدف الثاني لجيرونا كان خطأ. يا هارد لك لبرشلونة، بإذن الله برشلونة يعود، لسه موسم طويل بحول الله تعالى. وهنا حسب كادينا سير لامين يامال لعب مباراة جيرونا وهو يعاني من ارتفاع درجة حرارته. ممكن يكون كان تعبان شوية لامين يامال، هو أثر على أدائه ارتفاع درجة الحرارة. فبإذن الله لامين يامال يرجع أحسن. في رمضان بقى الدنيا هتكون صعبة طبعا في الصيام وكده، بس بإذن الله ربنا يسهل بإذن الله ويبقى كويس يعني ويعود. وإيرلينج هالاند يهنئ المسلمين بقدوم شهر رمضان الكريم. بيقول لك طبعا رمضان مبارك to everyone celebrating